اهلا بيكم معاكم الدكتور طارق عبد الحميد من ميدليرن. والحقيقه هنكمل النهارده موضوعات الكلينيكال كارديولوجي، واحنا كنا في الجنرال اكزامينيشن. هنا هنبدا نتكلم على حاجات تانية غير الفيتال ساينس اللي خدناها قبل كده. الجنرال اكزامينيشن في عين الكارديولوجي نحب دايما نبص على اللوك بتاع العيان، لان ممكن نلاقي توكسيك لوك جدا في حالات السب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس، موجود التقسيميا الجامده، تلاقي العيان الفيس بتاعه بقى شكله توكسيك، من منظره تقدر تديتكت ان هو فيري ال. بنبص على البودي بيلد بتاع العيان، لانه ممكن يبقى اندر بيلد في حالات الكونجينيتال سايانوتيك هارت ديزيز، من الهايبوكسيا الجامده في التيشوز من وهو طفل صغير، بتقلل معدل النمو عندهم شويه، وتبص تلاقي الطفل اللي عنده كونجينيتال سايانوتيك هارت ديزيز دول كتير منهم بيبقوا ستانتد جروس واندر بيلد. مهم قوي نبص على البوزيشن ان بيد، الديكيوبيتس بتاع العيان قاعد ازاي. هل قاعد سيمي سيتنج، يعني حاطط مخدتين مثلا كده وقاعد نايم عليهم هنا اهوت، عشان ده يمشي مع ليفت سايدد هارت فيلير، اللي هو مش قادر ينام فلات لان بيحصل اورثوبنيا. اول ما ينام فلات الفينس ريتيرن والقصه اياه واللانج كونجيشن يحصل له اورثوبنيا، فبيستريح على مخده او مخدتين، فده سيمي سيتنج بوزيشن، ده تلاقيه قاعد، ده بتاع الليفت سايدد فيلير. سكواتنج بوزيشن زي الصوره دي، ده بيخلينا نفكر على طول في في فالوت تترالوجي، ده يوضع في اعتبارنا. الليننج فورورد، العيان اللي قاعد ليننج فورورد ده احتمال يكون تمشي مع بيريكاردايتس مع شويه افيوجن. الفكره ان البيريكاردايتس مع الاحتكاك بين الفيسرال والبارايتال لاير، بتبص تلاقي البين بيحصل لما العيان بيلين فورورد، بيبعدهم بيبعد القلب عن والفيسرال تبعد عن البارايتال لاير، تبص تلاقي ما بقاش الاحتكاك جامد قوي، البين يقل. عشان كده كتير منهم اللي عندهم بيريكاردايتس يحبوا يقعدوا ليننج فورورد كده اهوت. فسواء سيمي سيتنج بتاع الليفت سايدد فيلير، او السكواتنج بتاع الفالوت تترالجي، او ليننج فورورد يمشي مع بيريكاردايتس، كل ده بيدينا انديكيشن من البوزيشن ان باد. طبعا محتاجين مليون يعني انفستيجيشن وكلينيكال فيتشر تانية، بس دي بتدي الانيشال امبريشن في الكلينيكال كيس. بنبص على الفيس بتاعهم، في حاجات معينه نركز عليها. يعني مثلا على سبيل المثال مجرد من الفيس كده من بعيد الاقي الميلر اريا فيها فلاش كده، دي تمشي مع مايترال ستينوزس، اللي هو شرحنا الميكانيزم بتاعه في المايترال ستينوزس في النظري. لما نلاقي راش في المنطقه دي عامه، ما نوقفش بس نقول مارتر ستينوز، ده حاجه رير انها تعمل كده، لكن في حاجات اخرى مشهوره زي السيستميك لوبس اريثروماتوزس، بالذات ميدل ايج فيميل، وراش في الباتر فراي اريا، احتمال تبقى لوبس. كلوازما اوف بريجننسي احد من اشهر الحاجات، طبعا فيش مور كومن على البريجننسي نفسه، تلاقي برضو ديسكلاريشن كده في بنفسجي في المنطقه الباتر فلاي اريا. بلاجرا، النياسين ديفيشنسي اللي بتيجي في الميز ايتنج كانتريز، في الفارمرز، في الحتت اللي بتتعرض للشمس. البلاجرا دهيت كتير منها في المناطق برضو اللي هي في الفيس هنا، بتيجي في الميلر اريا. يبقى يوم ما لا انا راش في الميلر اريا، بفكر في احتمالات الميرر فراش اوف مايترال ستينوزس، وممكن اللوبس اريثروماتوز، سيستميك لوبس، كلوازما اوف بريجننسي، بلاجرا، كل دي حاجات او نياسين ديفيشنسي تعمل لي راش في الباتر فراي اريا. في الماوس بنبص على الماوس احنا على كذا حاجه. يعني بنشوف بالور، في بالور عشان الانيميا، والانيميا دي تعمل كذا حاجه في الهارت، ممكن تبرستيت هارت فيلير، تبرستيت انجينال اتاكس تزودها له، ممكن تعمل هيميك ميرمرز اسمعها على القلب، تاكيكارديا تزيد انيميا، كل دي تمشي مع انيميا. فالانيميا دي ليها مهم قوي نبص عليها مع اي كاردياك كيس. التانج لازم نبص عليه، والتونسلز عشان الروماتيك فيفر، تلاقي التونسلز مليانه صديده وكده، نفكر في ستريبت انفكشن روماتيك فيفر. التيث كسبتك فوكس، ممكن تبقى مع توث اكستراكشن حصل، لا يعمل لي سب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس في العيانين اللي عندهم اندرلاين كاردياك ابنورماليتي. التانج بنبص دايما على سايانوزس، وبتبص على حجم التانج اللي هو الماكروجلوس. سايانوزس معروف في الكونجنتال ساينوتيك هارت ديزيز، بص تلاقي في سنترال ساينوز في التانج والليبس. الماكروجلوس بقى اللي هي الحجم التانج الكبير دي، بتيجي مع مع مين كديفرنشال دايجنوز ليها؟ ممكن مع حالات الميكس دي،
اللي هي من الهايبوثايروديزم نتيجه الديبوزيشن بتاع الابنورمال كومبلكسز اللي موجوده تي اس اتش مع ميكوبوليساكرايز مترسبه، وجايه من اسمها ميكسيديما، من ميكزوميتاس تيشوز مترسب او ديبوزيتس. فدي تبقى ممكن معاها بريكارديال افيوجن. لو تقول لي ايه علاقتها بالكارديولوجي، الميكسيديما الميكزوميتاس ديبوزيتس دي ممكن تبقى في البريكارديوم تعمل بريكارديال افيوجنز. اكروميجالي يعمل بيج تانج. طب وايه علاقته بالهارت؟ ممكن يعمل لي هايبرتنشن من الصوديوم ريتنشن ويزود الارتريولار اورتو ريزيستنس، وده ممكن في النهايه ينتهي بليفت سايدد فيلير. فهتلاقي تصور انتوا اكروميجالي مع بيج تانج ممكن يساعدني في تشخيص. ان اميلويدوزس اللي هي ديبوزيتس في الطنج، تلاقي الطنج حجمه كبير جدا، وده ممكن معاه ديبوزيتس بردك في الميوكارديوم وتعمل ريستريكتيف كارديوميوباثي. فيبقى انا عندي هنا ايه ال الاحتمالات دي هنا ايه كلها قائمه. لما الاقي بيك تانج مع حاله كارديولوجي افكر في ميكسيديما عامله افيوجن، بريكارديال افيوجن، اكروميجالي عامله هايبرتنشن، ممكن هارت فيلير، اميلويدوزس بتعمل ريستريكتيف كارديوميوباثي. يقول لك يعني بتشوف الطنج ليه؟ يعني هو السؤال هنا ايه قيمته؟ ايه قيمه بتبص ايه في الطنج؟ فشوفنا ساينوزس اهميتها في الكونجينيتال ساينوتيك هارت ديزيز والماكروجلوسا. طبعا كصور هنا دي صوره ايه؟ سبت تونسلز انلارجد وسبتك، تمام، يعني في انفكشن فيها واضح. دي تمشي مع ستريبت انفكشن وريكارنت ستريبت بتاع الروماتيك فيفر شرحناها. هنا الكالر بتاع اللبس واضح ايه؟ سيانوزس رهيبه. هنا بتاع التانج برضو بس مكوتد شويه، لكن هنا اللبس هتبص تلاقيها واضحه ايه في السيانوزس جامد. دي تمشي مع congenital cyanotic heart disease. كمان بنبص على الاي بقى. يبقى احنا هنا بصينا من الاول على توكسيك لوك، على الحجم العيان صغير عشان البودي بيلد كونجينيتال ساينوتيك هارت ديزيز، البوزيشن ان بيد واسبابها، بصينا على الفيس على ميلا الفراش، بصينا على الماوس في كذا حاجه، وعلى التونسلز وعلى التنج عشان السيانوزس الى اخره. وبصينا بعد كده نبص على العين، يعني احنا بناخدها ايه تدريجيا كده. العين مهم قوي نشوف جوندس. لا، الجوندس ممكن تحصل في حالات الكارديولوجي بكذا ميكانيزم. يعني ممكن نلاقي اوبستراكتيف جوندس من رايت سايدد هارت فيلير، ممكن يحصل يعني نتيجه الكونجيشن الجامد قوي من رايت فيلير يحصل ايه الكونجيشن الجامد يضغط على البيرياري كانيكولاي، وتبص تلاقي يحصل كوليستيزس وسم فورم اوف اوبستراكتيف جوندس. هيموليتيك جوندس ممكن تتشاف زي حالات البالمونري امبوليزم والدي في تي نتيجه انفاركشن في اللنج، وبرده في السب اكيوت لو في الترايكاسبيد فالف تعمل بالمونري انفاركشن نفس الكونسبت. وتبص يحصل هيموليسيس في الانفاركتد اريا يعمل هيموليتيك فورم اوف جوندس. ممكن هيباتوسيلر جوندس مع الكاردياك سيروزس، رايت سايدد هارت فيلير سنين وكونجيشن وريبيتيشن تك تك، او مع ترايكاسبيد ريجيرجي مع كل ضخه الكونجيشن عمال ينتع في الليفر يحصل كاردياك سيروزس، واخدناها في الجي اي تي. فيبقى انا عندي الجوندس في العين دي هاف كاردياك كيس ممكن تبقى اسبابها كتير. واحد رايت فيلير، رايت سايدد فيلير عامل كونجيشن وشويه اوبستراكشن في البيلير كانيكولاي اوبستراكتيف جوندس. ممكن بالمونري امبوليزم من دي في تي او سب اكيوت على الترايكاسبيد فالف طلع على اللنج بالمونري انفاركشن وهيموليسيس، او كاردياك سيروزس هيباتوسيلولار جوندس ده النوع الثالث من ترايكاسبيد ريجيرج الى اخره. العين بتبص على سب كونجنكتيفال هيموريدج مهم جدا جدا زي الصوره اللي فوق دهيت، وده ممكن نشوفه في كذا حاجه زي في السب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس امبولاي تطلع وتعمل لي هيموريدج في العين كده سب كونجنكتيفال. مالجنانت هايبرتنشن ممكن يرابشر فيسلز ويحصل الشكل اللي احنا شايفينه ده. بليدنج تندنسي ودي بتعمل ممكن هيموراجيك بريكارديال افيوجن ومعاها برضو ايه افكت على الاي زي ما احنا شايفين ويعمل سب كونجنكتيفال هيموريدج. فمهم قوي نبص ونقول يا في او ما فيش سب كونجنكتيفال هيموريدج بسبب هذه الاسباب. جنرال اكزامينيشن برضو هنا بنبص في العين على البافيدس.
عشان حالات الرايت سايدد فيلير الجامده ممكن تلاقي كونجيشن حاصل، والسوبير فينا كيفال اوبستراكشن، ممكن كمان تلاقي بافنس في الفيس كله. وادي عيان ده نورمال اهو، جاله سوبير فينا كيفال اوبستراكشن وحصل الفيس بتاعه اهو كله منتفخ زي ما احنا شايفين، بافنس في العين وفي الفيس كله اهي. من الحاجات برضو اللي نبص عليها الثايروتوكسيكوزس في العين، اللوك بتاعتهم مشهوره قوي، والريم من السكليرا فوق الكورنيا اهي واضحه. الثايروتوكسيكوزس تعمل حاجات كتيره قوي في القلب، تعمل تاكيكارديا، تزود الاريثميا، تاجريفيت الانجينا، تاجريفيت الهارت فيلير. فكل دي لازم عشان كده في الاي اكزامينيشن مهم كجزء من الكاردياك اكزامينيشن، عشان نشوف احتمالات ثايروتوكسيكوزس تكون واضحه في العين. البالور مهم قوي، نبص على البالور زي نمره 5 كده اهوت في العين، وزي ما شرحنا الانيميا ممكن تبان في كذا مكان، الانر سايد اوف ذا ليبس والعين الى اخره، في الكونجنكتيفا. لما نلاقي بالور وانيميا دي تمشينا مع اعراض معينه الكارديولوجي، تلاقيها قلنا اجريفيتنج الانجينال اتاكس بتاعتهم، اجريفيتنج الهارت فيلير، عامله له تاكيكارديا، بنسمع ميرمرز على القلب منها، كل دي تمشي مع انيميا او بسبب وجود بالور. من الحاجات المهمه ان انا ابص عليها. نفسه برضه حاجه نادره بس لذيذ ان نعرفها، الارجايل روبرتسون بيوبل اللي هي بترياكت لللايت نوت اكوموديشن، ودي كونديشن خاصه كده في السيفيلس يعني مشهوره. هو السيفيلس ما كانش موجود فتره طويله، بس رجعت بعض الحالات الامور يعني للاسف بترجع هنا في السكشوالي ترانسميتد ديزيزز. السيفيلس بيعمل في القلب؟ سؤال مشهور جدا. بيعمل اورتيك ريجيرج، بيدمج الاورتيك فالف، بيدمر المنطقه اللي جنبه كمان على طول، فيعمل في الاورطه نفسه يضعف ويحصل دايلاتيشن، يحصل انيوريزم، اورتيك انيوريزم. الاوريجينز بتاعت هو ماسك الحته دي، الاورتيك الفالف والارتري اللي عليه، الاورتيك الكوروناري طالع في الحته دي من البدايه بتاعته، فيعمل كوروناري اوستيال ستينوزس، وده يعمل لي انجينا وانفاركشن. ومش كده وبس، السيفيلس يعمل جاما في السبتم، وخدناها في الهارت بلوك، تبص تلاقي حصل للعيانين كومبليت هارت بلوك كمان. يعني يقول لك بتبص على العين في من قلنا جوندس، سبكونجكتيفال هيموريج، بافينس، اكزوفثالموس، بالور، سيانوزس، ونشوف ارجايل روبرتسون بيوبل عشان احتمالات السيفيلس والكومبليكيشنز بتاعته. بنبص بره العين برضو على الديبوزيت، شايفين دي ديبوزيتس، فاتي ديبوزيتس في حالات هايبر لايبيديميا جامده قوي، اترسبت في العين وعملت الفاتي ديبوزيتس، لازم نبص عليها. وما ننساش برضو نبص على في العين على تريمولاس ايرس، بترعش ولا لا الايرس، عشان ده احتمال مارفان سيندروم. لو لقينا تريمولاس ايرس الالاستيك تيشو ضعيف فيها، ممكن يبقى ضعيف في حته ثانيه وعامل لي اورتيك ريجيرش او اورتيك انيوريزم، وهي من اشهر حاجات المارفان سيندروم. تلاقي العيان طويل وعنده لونج تيبرنج فينجرز كده اهوت، والتريمولاس ايرس ومعاهم كاردياك مانيفستيشن زي اورتيك ريجيرش تحت واورتيك انيوريزم. فكل دي حاجات بنبص عليها في العين، سواء جوندس، سواء سبكونجكتيفال هيموريج، بافينس في العين عشان رايت سايدد فيلير، سبيرو فينا كيفال اوبستراكشن، اكزوفثالموس، سايروتوكسيكوزس، بالور وسيانوزس، ارجايل روبرتسون بيوبل، فاتي ديبوزيتس على الليد، وتريمولاس ايرس بتاعه المارفان سيندروم. والى اللقاء مع محاضره اخرى ان شاء الله في الكلينيكال ميديسن باذن الله. شكرا.